السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غتشوفوا معنا واحد الطريقة اللي هي مزيانة وفعالة بالنسبة لنقص المشتركين عندنا في القناة. وشنو السبب ديالها؟ عندنا اليوم الحل، واحد الطريقة اللي غتشوفوها معايا اليوم ان شاء الله تعمل فائدة للجميع. هنا كنمشيو لجوجل كروم. قبل ما غنديروها غنمشيو لليوتيوب اللي عندنا في التليفون وغنديرو ديزاكتيفي، غنوطيو عليه عوض ديزانستالي غديري ديزاكتيفي. واذا كنتي متيليشارجيا او لم تيليشارجي ستوديو يوتيوب عندك في التليفون غتديزانستالي حتى دير هاد العمليه، باش منين كندخلو لجوجل كروم وكنكتبو ستوديو يوتيوب ما يمشيش يعطينا ستوديو يوتيوب ديال التليفون. هنا كنوطيو 3 النقيطات، كنديرو فيرسيون بور اورديناتور. هنايا فيرسيون بور اورديناتور، شفتوا لاحظتوا هادي كنوطيو على هادي باش كيعطينا بحال الشكل ديال البيسي الاورديناتور. كنمشي هنا كنكتب ستوديو يوتيوب، ديجا انا كاتباها ستوديو يوتيوب. الفيرسيون اللي عطيني ها هي فيرسيون بور اورديناتور. كنجي لهنا الاولى بون ستوديو يوتيوب، كيعطينا هذه ديال القناه ديالك على شكل بيسي بحال هذا الشكل. كنمشي لتحت، كنمشي بلاصه المحتوى هاد الثانيه كتعطيني الفيديوهات اللي عندي في القناه. كنهبط كنبقى هابطه، كاين بلاتي نوريكم، كاين هنا عندنا الاعدادات وكاين هاد المربع. غنوريك انا على المربع، اولا كنضغط على المربع كتعطيني هاد الصفحه باش نكبرها. شوفوا هي هادي كتعطيني هاد الصفحه، وهاد المربع هذا اللي بالزرق انا ضغط عليه. حتى الا ما لقيتوه بحال هكا غتضغطوا هنايا. كنجيو لهنا هاد البلاصه، شنو كنكتبوا؟ بحال غنرسلوا رساله لليوتيوب. كنكتبوا فريق يوتيوب المحترم كنزلوا لتحت كنكتبوا ان عداد المشتركين عندي في القناة إن عداد المشتركين عندي في القناة يقل بدرجة كبيرة وغير طبيعية أرجو. ندير نقطة ونرجع للسطر ونكتب أرجو معرفة السبب وحل المشكلة في أسرع وقت ممكن. وندير نقطة ونرجع للسطر عاوتاني ونكتب وشكرا. ضروري نشكرو
فريق. وشكرا فريق اليوتيوب المحترم. هنا علاش درنا هاد الرساله؟ لان شكون اللي كيراجع لينا قناتنا راه ماشي انسان، راه روبو بطبيعته. الا شاف تزاد عندك اكثر من 20 مشترك في اليوم كيبقى يلغي. اما الا صيفطنا هاد الرساله غيبدا يراجعها انسان، يعني بحالنا بحالو، وغيحلوا لنا هاد المشكل. هنا حنا ملي تنقصوا لنا عدد المشاهدين تقريبا جميع القنوات لاحظوا في الاونه الاخيره تنقصوا لهم المشتركين. علاش؟ لان كاين شي قنوات تسدوا، هذه واحد. كاين اللي ما بقاش كيتفاعل مع القناه ديالو، ما بقاش كيحط، ما بقاش دونك ما كيعملش، كتحيدهم لك يوتيوب. كاينه واحد القضيه، علاش الناس كيتنقصوا لهم عدد المشتركين؟ ما كتكونش عارفه، كتكون مبتدئه اول مره فتحت قناه. كنا حنا في الاول كنا مبتدئه، ما كناش كنعرفوا، كنا كنمشيو للقناه ديالنا وكنجاوبوا التعاليق من القناه ديالنا. بمعنى راه دابا كنجاوبوا بالقناه، ولكن دابا ولينا كنمشيو للجرس، يعني نوتيفيكاسيون، دوك الاشعارات اللي كيجيوك الا كتب لك شي حد، شي تعليق كتجاوبيه. شحال هادي شنو كنا كنديروا؟ كندخلوا للقناه ديالنا كنطلق الفيديو ديالي وكنبقى نتفرج، و ميم طون كنجاوب في نفس الوقت كنجاوب التعاليق وكندخل لقناتي. يعني كتبقاي تدخلي وتخرجي وكتفرجي في قناتك، يلاه لحتي الفيديو كتلقيه بغيتي تشوفي كيفاش غيكون. هذه مشكله، هذه من بين الاسباب اللي كتخلي يوتيوب ينقص لك لي زابوني، ينقصوا لك السوايع، ينقصوا لك عدد المشاهدات، اللايكات. لاحظوها حتى اللايكات كيبقاو يطيروا. هذه وحده. وحده اخرى عاوتاني كنكونوا داخلين عند حفل عند بعض الاخوات، ملي كتدخل العرض اولا الحفل كيبداو يحطوا لي ليان ديال القنوات ديالهم. ملي تيدخلوا عندك انت كتجنوبتك وكيدخلوا وكيديروك ابوني، من بعد اش كيوقع؟ حيت باش يثبت هذاك الاشتراك على الاقل خصو يتفرج فيك من 3 دقائق الفوق. عاد باش كيثبت الاشتراك شنو كيوقع في الحفل؟ كل شيء كيدخل بسرعه، كيكتب اسم القناه ديالك كطلع عليه، ولا داك لو لين كيوطع عليه كيديه للقناه ديالك، كيدير اشتراك، ما كيطلعش حتى على المحتوى، ما كيتفرج لا دقيقه لا جوج لا ثلاثه. قلت لكم كيبانوا انهم طالعين، ولكن الغد ليه مع الصباح ملي كتنوضي كتلقايهم طاروا. كتبقاي تسائلي، كتكوني فرحانه بالليل انه عندك مشتركين، والصباح كتلقايهم طاروا. شنو السبب؟ انهم ما كيتفرجوش لك في ولو دقيقه، ما كيتفرجوش. دونك بيان سور غيطيروا هذوك الله رحمهم الله. هذه قضيه. قلنا ما تفرجيش في القناه ديالك وما تجاوبيش التعاليق من القناه ديالك. هذه وحده ركزي عليها مزيان، لانها بزاف الاخوات ما كيعرفوهاش. اليوم حنا اقترحنا عليهم، قلنا لهم مزيان، لان كمبتدئين حنا منين دخلنا ما لقيناش شكون اللي يورينا ولا يقول لنا شنو ديروا شنو ما ديروش. بزاف المسائل ما كناش عارفينهم. من بعد تجربه، من بعد عاد كتبقاي تسمعي بعض الاخوات شنو تيقولوا، عاد تولي تعرفي بزاف ديال الحوايج. اذا ما توقعوش، الله يجزيكم بخير القنوات المبتدئه، ما توقعوش في هذه الاخطاء، ما تجاوبوش من القناه ديالكم، ما تدخلوش لهذوك الحفلات لانهم ما غاديش يتزادوكم لي زابوني، لا تزادوا كيطيروا. بنادم يخدم على المحتوى ديالو، يدخل مواقع التواصل الاجتماعي، يدير فيديوهات، يكري ان كونت، ينشأ واحد الحساب في الفيسبوك، يحط باسم قناته ويحط القناه ديالو تما، يحط الفيديوهات. ولكن ما تحطيش الفيديو في الفيسبوك عاد تجي تحطيه في اليوتيوب. اول حاجه خصك ديريها تحطيه في اليوتيوب، من بعد عاد بارطاجيه في الفيسبوك.
كذلك في الانستغرام، المهم جميع مواقع الاجتماع، التليجرام هذا كتواصلي مع الناس كتشوف القناه ديالك، كيعجبها المحتوى، كتدخل عندك اليوتيوب. اولا الا ما ربحتيش ابوني كتربحي مشاهدات، لي فيو، كتربحي يعني قناه ديالك كتولي تعرف، كيعرفها انسان. اللهم بنادم يخدم على المحتوى ديالو، يخدم على قناته، وان شاء الله توصل ل 1000 ابوني. هذه هي الطريقه اللي درت انا، وصلت الحمد لله ل 1000 ابوني. و4000 ساعه خدمي على 4000 ساعه، لان 4000 ساعه صعيبه باش توصلي ليها. وما ديروش الخطا اللي درنا حنا كمبتدئين، خدمنا على لي زابوني وخلينا سوايع. لا، خدمي على سوايع وخدمي على لي زابوني. لي زابوني بالنهار دخلي عند الناس، عرفي قناتك للناس، بزاف الحوايج. و سوايع خدمي بلاي ليست قبل التفعيل، ماشي مشكل، خدمي بالويفي ديالك، خدمي على قناتك، تلقي بلاي ليست في تليفونك، تليفون راجلك، تليفون ولادك، العائله، طلبي من العائله يطلقولك بزاف الحوايج. ديري البيسي الا كان عندك لي بروفايل بزاف تلقيهم، هادو غيساعدوك. الحمد لله انا وصلت 4000 ساعه، وصلت ل 1000 ابوني، اكثر من 4000 ساعه واكثر من 1000 ابوني. كنتسنى الوقت المناسب باش نصيفطها للمراجعه، نتمنى جميع البنات يسمعوا هذا الفيديو ويبارطاجيوه بيناتهم باش يعرفوا السبب ديال نقص المشتركين عندهم. راه اسباب عديده. اليوم اقترحنا لكم واحد الحل، لان الروبو هو اللي كيراجع لينا القناه ديالنا. ملي كيشوف اكثر من 15 ابوني جاك في النهار ولا اكثر من 20 كيبقى يحيد. حنا باش نحلوا هذا المشكل صيفطنا رساله، يعني على الاقل يجاوبونا على 24 ساعه، على الاكثر 48 ساعه. لذلك تبعوا هذه الطريقه، كنظن انها مفهومه، تبعوها وصيفطوا. هنا نديروا ارسال كيف ما كتشوفوا معنا، صافي جاري ارسال التعليقات، ها هو مشى. هذه هي الطريقه الصحيحه. نتمنى تجربوا هذه الطريقه وديروها وتبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم، الناس اللي بادئين يلا بادئين في اليوتيوب ودايرين قنوات. هاد النصائح حنا راه ما لقيناش اللي يعطيهم لينا اليوم، قلت علاش لا ما نقولهاش بالنسبه للقنوات صغيره مبتدئين يعرفوا بزاف ديال الحوايج على يوتيوب. ونتمنى التوفيق الجميع كاملين. وانا ان شاء الله غندفع القناه ديالي للمراجعه، دعيو معايا الله تقبل ليا. ونتمنى اي وحده تخدم على المحتوى. واحد النصائح واحده اخرى بالنسبه للمبتدئين، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. عندي صحاباتي دفعوا قنواتهم وترفضوا. علاش ترفضوا؟ بسبب اعاده محتوى، تكرار محتوى. ما معنى تكرار محتوى؟ كتمشي سناب تيوب كتيليشارجي فيديو من يوتيوب وكتحطيه عندك في القناه، كيطلع في المشاهده، كتكوني فرحانه، عندي 9 عندي 10 عندي كذا، وهو ماشي محتوى ديالك، اعاده محتوى اخر. مني كتهزي واحد الحاجه كما هي وما كتخدميش عليها، على الاقل دخليها في المونتاج وغيري في البارامتر. الا كان طويل قصريه، خدي غير فقرات. الا كان قصير طوليه. الا كان مثلا في بارامتر بدلي الفلتر، بدلي الصوت، بدلي في الفيتاس، بدلي على الاقل خدمي على هذاك المحتوى، ما تحطيش كما هو. راه شحال من وحده ترفضات لقناتها بهذا السبب. اولا واحد القضيه كنشدو، الا لاحظتوا انا في القناه ديالي الناس اللي كيعرفوني من قبل كنت كندير ادعيه، كندير بحال هكا مناسبات عيد المراه هذا، كنهز صور من عندي كنحطهم في المونتاج، وكنهز الصوت ديال شي فنان ولا شي مقرئ ولا شي داعي وكنحطو. ولكن شنو لقيت ان
ماشي محتوى ديالي، ولو انني انا ضربت عليه تماره وصوبته في المونتاج ودخلت الصوت وكذا، ماشي ديالي. فهمتوا؟ اللي حاجه ماشي ديالي وانا سوبريمي كل شيء وتنقصوا لي السوايع وماشي مشكل، اللهم يتنقصوا لي السوايع ونعاود نخدم على قناتي ولا ندفعها وترفض بسبب حقوق الطبع والنشر، رغم ان ما جاني لا مخالفه، لا جاء في الجيميل ما جاتني حتى شي رساله كوبيرايت. دونك ما عنديش مشكل، ورغم ذلك انني مسحتهم. بزاف الناس قالوا لي لا ما تمسحيش، ديريهم بريفي ودفعي القناه ديالك. ما قدرتش، ومشات لي تقريبا 1200 ساعه اللي مشات ليا، يعني صعيبه. وقلت ماشي مشكل، نعاود نخدم على السوايع، لان بلاي ليست تلقوا بلاي ليست البنات، ديروا متصفح الخفي، ديروا الا كان عندك البيسي ديروا حتى 10 ديال البروفايلات، ديروا 10 ديال المتصفح، جوجل كروم، ديروا اوبيرا ميني، ديروا مايكروسوفت، ديروا يعني كاين متصفحين بزاف. الا كان عندك البيسي مزيان والانترنت مزيانه عندك، ديري وتلقي القناه ديالك، ما تخافيش. يعني قبل التفعيل ما عندكش مشكل. امتى كيكون المشكل البنات؟ بعد التفعيل. بعد التفعيل هو اللي كاين مشكل. ممنوع تشوفي قناتك بالويفي ديالك، ممنوع تفرجي في قناه بالويفي ديالك، حتى ماشي غير انتي، وليداتك، راجلك، كاع اللي معاك في الدار، حتى الا جا عندك شي ضيف ممنوع. لذلك انا كنصح البنات يغيروا المود باس ديال الويفي اللي كيخدموا به القناه ديالهم، ما نعطيه لحتى واحد. كتسمعوني؟ هذا الشيء ما كناش حنا تنعرفوه. الناس تسدوا لهم قنواتهم بسبب راجلها كيتفرج ليها في القناه ديالها بالاخبارها، هو ما فراسوش ما عارفش، هي براسها ما كتكونش عارفه. وحده انا صدماتني، ما كنتش عارفاها، وكانت كتفرج في قناه بالويفي ديالها، كتطلق التلفازه وكتطلق تليفون راجلها وتفرج قناتها وتسدات ليها. شنو السبب؟ كتخدم بالويفي ديالها. الويفي بعد التفعيل خدموا ولادكم، رجالاتكم، كلشي يخدموا بويفي اخر، وانتم اللي تخدموا بالويفي شنو كتلوحي فيه الفيديوهات بالويفي ديالك. تفرجي في الناس، بارطاجي داكشي ماشي مشكل، ولكن قناتك انتي رمي بها غير الفيديو وجاوبي التعليق من الجرس. من غير هادشي ما ديري حتى حاجه. تفرجي في الناس، في صحاباتك، بارطاجي معاهم، ولكن قناتك انتي لا، ممنوع تفرجي بها بالويفي ديالك، ولا وليداتك، ولا مالين الدار، ولا الا جاك شي ضيف، جارتك ما خصهاش تكون عارفه المود باس ديالك. ما بقاتش الثقه المود باس ديال الويفي ديالك، حيت بنادم صعيب الا بغى فيك الخدمه راه يمشي يتفرج لك في قناه. كيبداو يجيوك النقرات الغير شرعيه. يوتيوب غيرات السياسه ديالها. شحال هذه كانت كتجيك النقرات الغير شرعيه، كتعرفي شنو عندك، شنو درتي، شنو. دابا ما بقاتش كتعلم، حتى كيجيو كيسدوا لك القناه، ما كتعرفيش حتى السبب. هادو من بين الاسباب اللي كيسدوا الناس القنوات ديالهم. الله يجازيكم بخير. هاد المعلومات حنا راه ما لقيناش اللي يقولها لينا، مع تجربه. و قلت لكم سيروا المواقع التواصل الاجتماعي، لان يوتيوب ما يمكنش، كاين تعليقات محظوره، ما يمكنلكش تكتبي تسولي ديري. مين كتمشي لمواقع التواصل الاجتماعي مثلا قلت لكم الفيسبوك، ماسنجر، كتولي كتعرفي ناس عندهم قنوات وكتهضري معاهم، ديك الساعات عاد كتفهمي بزاف ديال الحوايج. لذلك الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. هاد المعلومات راها مفيده. بارطاجيو هاد الفيديو مع المبتدئين، مع القنوات الصغرى اللي يلاه بادين. حنا الحمد لله كنا قنوات صغرى يلاه بادين، ولكن هاد المعلومات ربما تفيدهم. وان شاء الله التوفيق للجميع، وشكرا لكم. شكرا لكم بزاف بزاف على التتبع وعلى التعاليق. وسمحوا لي الناس دياولي، متتبعين دياولي، سمحوا لي هاد الاونه الاخيره انا
ولدي كان عنده امتحانات البكالوريا وكنت مشغوله بزاف، داكشي علاش ما كنجاوبكمش في الوقت، سمحوا لي بزاف. الله يجازيكم بخير، مردوده لكم ان شاء الله. ونتمنى انكم تقبلوا عليا، وشكرا لكم بزاف، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.